يعني الحلقة اليوم استثنائية، مو صحيح؟ يا صفتي؟ ثاني. ثاني. شنو هاي؟ ها؟ شاطرة لو لا؟ شاطرة. يا هلا، الشهادة ايش قد اخذتي بيها؟ كلها عشرات. يا ابوي، ايش عندك؟ شو شاركين وياي بشنو؟ شعر. شعر؟ ايه. حافظة شعر؟ ايه. من خلاش تحفظيه؟ انا وحدي. وحدك؟ شنو هاي؟ لا شو كنت تقرين اذا حافظة شعر؟ انا هسه اقرا. يلا خلينا نسمع، يلا نسمع صوت عالي. جبت خشبات بيدي وقلت ذن احلام، وطفت نار الشتا ما دبرتها تنام، حركت احلامي بيدي وقلت لك تدفي، شو اسوي لك بعد كل هذا ما كفي. ما يحس ما يحس. يا عندي بس بصوت على كيفك، هادي مري سريع، وحده وحده، هو ما عنده احساس، مو صحيح؟ يلا يا الله، يلا نسمعها صوت. جبت خشبات بيدي وقلت ذن احلام، عافية، وطفت نار الشتا ما دبرتها تنام، حركت احلامي بيدي وقلت لك تدفي، شو اسوي لك بعد كل هذا ما كفي. خلي يولي. حافظه بس هذه؟ حافظه بعد واحد. يلا شنو هو؟ يلا. كونك تريد تروح بس اصبر لنا، نحمل نشيل وياك ونعوفه هنا. تعرفين هنه؟ شلون هذا الحكي؟ يصير؟ ربي يخلي حبايب الغاليين، بعدنا مستمرين، ما شاء الله هذول الامورات يخبلن، خليكم ويانا.